عندما اخترنا البقاء على هذه الأرض، لأن هذه الأرض هي من المقدسات التي عاش عليها آباءنا وأجدادنا، لم يكن أمامنا سوى خيار المقاومة. نحن في حضرة الشهيد محمود والآلاف من الشهداء الذين ضحينا بهم من أجل هذا التراب، من أجل الكرامة. عدونا الهمجي لم يبقي لنا إلا خيار المقاومة. نحن اليوم أيها الرفاق، آباء وأمهات الشهداء، أمام خيارين: إما أن نقاوم هذا العدو ونبقى على أرض الآباء والأجداد، أو تكون الهزيمة، والهزيمة لن تكون لنا نحن. ما دام هناك الشهيد محمود فنحن سننتصر، لأن شهداءنا هو ضمان النصر لنا. تركيا وعلى مرأى ومسمع من العالم اليوم تهاجم المدنيين، تهاجم الأصايش، تهاجم كورانا على مسمع ومرأى من أمريكا. هذه القاعدة الروسية أمام أعينها يتم قصف كورانا. نحن كعوائل الشهداء نندد بالهجوم التركي ونحذر العالم أجمع، أولهم أمريكا وروسيا. يكفي أن تلعبوا بمسير الشعوب. أنتم اليوم كنتم ضمانة الأمن والحماية. أين هي أمريكا؟ أين هي روسيا من تركيا؟ مرة أخرى دون أن نطيل عليكم، شهداءنا هؤلاء نعاهد الشهيد محمود كما عاهدنا قبله آلاف الشهداء، سنسير على دربهم حتى اللحظة الأخيرة. ليس لنا إلا خيار المقاومة. المقاومة هي الحياة. البقاء على هذا التراب هو ضمان النصر. تاريخ الولادة بئر نوح 1/6/2002. تاريخ الانضمام إلى قوات الأصايش 23/8/2021. تاريخ ومكان الاستشهاد 23/11. لا